ارواح لي هنا، ارواح. عارف شنو مسقي عندي؟ دا شوف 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 الطرف قدام تاع اللحم قدام. هذا هو الفن او البندراقه او يسيل الريوقه. وكان شوف انا رايح نهرب يا جماعه، نديها وحدي القصعه، ولكني نقدركم ونقدر متفرجين الصحراء. مدينة جامعه تشبعك بالبندراق في قناة الصحراء. الله الله، هذه الضيافة وهذا هو الفن، كلش هنا. السلام عليكم، يا وش راكم؟ رانا سايحين في السحاري وراكبين على المهاري، داخلين بلاد خارجين بلاد، نشوفوا والصاري. كلام القهاوي اللي يجرح بصح يداوي. مع قناة الصحراء الجزائرية تبعونا، قناتكم المحبوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا وش رايكم وش رايكم؟ الفاس والبلاء. الفاس والبرا. والبرويطه. والبرويطة. والقدام، هذه هي المرمى، هذه هي المرمى. هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي، هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي. واحد جاب قناة الصحراء قلبه معمر عنده هدرة، قلبه معمر عنده هدرة. قال احنا عايشين في حجرة، رشوة شخشوخة وقهاوي. أين أنتم أيها المسؤولين؟ راه يقول لكم أين أنتم؟ أين أنتم؟ أين أنتم؟ شايب يحكي على حياته، يبكي على اللي راح وفاتو، يبكي على اللي راح وفاتو. شباب مسقم شعراته يعقب فيه العوام هواوي. هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي، هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي. واحد لا سكنة لا دار، ساكن في حفرة كالفار، ساكن في حفرة كالفار. عندي 7 اولاد صغار، ما نفعني لا مير لا والي. هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي، هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي. دولة مدت وفرنات على الشباب بالمليارات، الشباب المليارات. ناس تقول احنا بالذات ما شفنا والو يا دلالية. لاباس عليه الشباب، راهو ياخذ في المال من عند دولته وعايش ويقرا ويقرا وتسلك فيه دولته. واحد لاحق للربعين ناوي يكمل نص الدين، ناوي يكمل نص الدين. خاطب عنده 6 سنين والزجاجية البلاوي. يا ربي يستر. وراهو 30 سنة خدام يومي ليل ونهار وما كل ما مل، وهو خدام وبابا وليداته ان شاء الله ربي يبارك فيك ان شاء الله. هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي، هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي. واحد مطلق مسكين، الاخر ناوي يزيد 2، الاخر ناوي يزيد 2. واحد غير يشوف بالعين يقول الزواج ماهوش في بالي. هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي، هذا راه كلام قوي بصح يجرح يداوي. واحد ما عجبوش الحال يقول رانا في المحال، يقول رانا في المحال. يا ناس فزت الافعال راه جاي الضرب القوي. بصلة ما لقيناهاش، والله ما لقيناها، والله ما لقيناها البصلة اللي لحقنا بها. واحد قال بلادي خير، وين نصد نشوف الخير، وين نصد نشوف الخير. عايش في امان كبير، ساكن وماكل ونداوي. بلادنا زينة متهنية، متوفر فيها كل شيء لهنا قبل كل شيء. نظرك من لورا. فهم الجيل تاعنا هذا. الجيل تاعنا كي يصدق لاهله ولا لميمته ولا ذيك اخويا هذه 5000 ولا 10000 يصدقها يا اخويا على الوطن. هذه حصة تحديث القهاوي اللي ينفع ويداوي. السلام عليكم. اليوم كما عودناكم دائما نتجولوا ونحوسوا في السحاري، واليوم رانا في جمورة. حديث القهاوي اللي ينفع ويداوي. نخلوكم تتبعونا وتشوفوا واش كاين جديد. السلام عليكم. واش راكم الرجالة الطيبة؟ واش راكم نتوما بخير؟ صحة لاباس، انتم راكم بخير؟ الحمد لله. لازم نشوفوا القعدة الزينة. ها واش راهي الاحوال في جمهور الحاج؟ والله لا رحمة ربي لاباس. واش قلت لي الحاج؟ قلت لك واش تشربوا قبل؟ بارك الله فيك. هذه الحصة تاعنا يقولوا لها حديث القهاوي، نشربوا تايات ونحكوا اخوي على الامور في جمهورها. واش رايك؟ ربي يبارك فيك، بارك الله فيك. هاي هذه حصة القهاوي. هذه حصة رانا قاعدة في القهاوي. هايو في جمورة. ايوه. والله وين؟ في جمورة. في جمورة، وجيتوا ضربتوا لنا دورة، ومبروك عليكم وربي يهنيكم. قول هنا هنا، قول هنا. سمعت؟ قول هنا هنا، جيتوا جمورة وضربتوا فيها دورة. ايه. وربي يهنينا ويهنيكم. امين. وربي يستركم. امين. واش راهي الامور الحاج في جمورة؟ رحمة ربي لاباس خلاص. واش الحمد لله. واش خصنا التاي هاو داير بينا. وش شوف الحاج قال لك خصنا التاي. سمعت؟ القعدة رايحين. ايه الله يبارك. بسلامة. خدمة هنا ما كانش. قاعدين الحيوط، حكمة الحيوط وشرب القهاوي والتاي. هذا ما كان. لا خدمة لا والو. لا خدمة لا خدمة. منين؟ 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 راه الحاج يقول لكم منين الخدمة؟ لا خدمة لا صدمة. تحضر في الشبيبة، تحضر في الشبيبة كلها حابسة حاكمة لحيوطها. هاخذ هذه احنا جينا احنا لهنا باش نشوفوا حاكمة الاحوال. الحيوط. لو كان لقاو ما يقضيو. قالوا الخدمة ما يقعدوش في القهاوي. وش المشكل؟ في الخدام ولا في الخدمة؟ الخدمة اللي ما كانش، ماشي الخدام. الشباب كاين اللي حاب كاين يخدم. الشباب اللي يخدم. إيه. الشباب راه كاين اللي حاب يخدم في الجمهورة. الخدمة اللي ما كانش. الخدمة اللي ما كانش. هذا اللي قالهم الحاج. ايه. ريح بالعمي. ترى لي انا خلاص انا درك خرجت l'entraide راني تمت. بصح الشبيبة اللي رانا نشوف فيهم صح. الكل تحوس على الخدمة، اللي عنده ديبلوم ماكلات، واللي عنده licence ماكله، واللي عنده المازوت ماكله. قال لك licence، اللي عنده licence، اللي عنده المازوت راه ماكلاش. الحاج سماك الله، سماك الله. معمر. سي معمر في جموره قال لكم راه licence ماكلاش والمازوت ماكلاش. ونشوفوا صاحبي من هنا، ها واحد من الشبيبة تاع جموره، نتعرفوا على الاسم الكريم. اسماعيل عواد. اسماعيل عواد، واش الامور في جموره؟ الامور ساره bien طول. ساره bien. يا سيدي شوف يلا. الخدمة متوفرة. الخدمة متوفرة. انا نقول الخدمة متوفرة. راه يقول لك الخدمة متوفرة. غير اللي ما باش يخدم. ها يعطيك الصحة. وش المشكل اللي ما حبش يخدم؟ يعني الناس كل ماشي لاباس عليها، ما يخصهم والو. الحمد لله الامن. بلادنا زينة متهنيه، متوفر فيها كل شيء لهنا قبل كل شيء. والشباب علاه ما يخدمش هذا؟ الشباب معظمه يخدم، ما كانش بطاله، يسمى عندنا نقص. ما نقولوش 10%. يا سيدي 10%. ما عندناش لاباس. بس هذا راه عودي قال لكم راهي الحية لاباس. لا لا لاباس. وراي الحمد لله وراي 10%. اروح الحاج اروح. نوض تا نوض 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 نوض. هو راه اروح لي. خدام. لانه هو خدام. ايوه. قيس على نفسه. قالوا لا احنا نقيسوا على اسمع، قالوا له مصبط موداري بالحافيه. ايوه بارك الله. الحاج واش حالك؟ واش راك انت؟ لاباس؟ واش احوالك؟ والله راه متربي. راك بخير؟ والله غير الجماعة راهم يلبسوا فيها، هي ما كان حتى لاباس. يلبسوا فيها ما كان حتى. والله غير عنده الحق الحاج كذا. الحاج قال لك راهم يلبسوا فيها وما كان حتى لاباس. غير licence كيما قال لكم عاد شاكل تشوفونا شهادات اخرين هذه ما. وهو قال لك السيد غير للبطاله، قال لك راهي الناس مش حابة. انا هذا انا مانيش عارف وين واش من بلاصة. خيرها من جموره هذا ولا واش؟ انا خيرها من جموره. من جموره زعما. رانا في جموره لهنا، قول لهم راكم في جموره. والله راكم في جموره ville. ville بعد. ville centre يعني قدام. واش راهي الامور في جموره؟ احكي لنا. من حيث وين؟ من كل شيء احكي برك. من حيث الامن جموره الحمد لله. على الكيف. الحمد لله. الله. من حيث الوضع الاجتماعي جموره في حاله يرثى لها. والله يرثى لها، شباب مساكين بطالها وعاد يتبع حتى في الحوايج اللي ماشي ملاح، مخدرات في الليل، تسكع بالنهار، سهر في الليل ما يرقدوش، وروح بها. والبطالة ضاربة في الأعناق ماشي في الحاشية برك. الحاج قال لك البطالة راهي ضاربة في الأعماق ماشي في الحواشي برك. في الأعناق. راك شوف هذه القعدة الأولى. الوضع الاجتماعي نتاع المواطنين البلدي الجماعة هنا مزري. جد مزري، أنا من عندي أنا واحد الناس جد مزري. صدقني. لا الحاج هاكم شفتوا واش قالنا في الميدان هنا، حديث القهاوي اللي ينفع ويداوي. احنا شربنا تايات ونزيدوا نشوفوا طابله واحدة اخرى واش راهو يدور حديث. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحصه هذه من حصة هذه طالع. هذه حصة حديث القهاوي اللي ينفع ويداوي. واش راي الامور في جموره؟ جمورة لاباس، رحمة ربي، في الأمان، في جنة النعيم. نوضوا الصباح صباح الخير، نوضوا العشية مساء الخير. خدام؟ مانيش خدام. ماكش خدام؟ مانيش خدام بابا. وسما تنوض الخدمة تاعك تقول للناس صباح الخير وتلعش وتقول لهم مساء الخير. هذيك هي خدمتي. ماكش خدام ولا ما حبيتش تخدم؟ ما نشتيش نخدم. انا ما نشتيش يخدم. واش سمك الله؟ اسمي محمد. محمد قال لك انا ما نخدمش وما نشتيش نخدم. ولا ما نشتيش تخدم محمد؟ ما نشتيش نخدم، ما تظهر لي سما ضرب واحد يخدم من الصباح حتى تغيب السمش ما تصلحش. ما تصلحش. تروح منها الاسواق، تروح نروح الاسواق، نروح اي بلاصة، حاجة اللي تعجبني نروح لها واللي ما تعجبنيش ما نروحش لها. حبينا هذا. شوف قال لكم الحاجة اللي تعجبني نروح لها واللي ما تعجبنيش ما نروحش لها. احنا عجبتنا جموره رانا جيناها. جموره اللي تساع اللهم بارك. القهاوي، الاحتفالات كل يوم. ما شاء الله. الله يبارك. واحنا ديما كما قلت لكم هملا نروحوا لبلاصه اخرى. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم الناس جموره ويعطيكم الصحة. ورانا لقينا واحد ما هوش خدام وما يجيش يخدم. ورانا هنا مازلنا ندوروا في جموره ومن طابله لطابله ونلقاو صاحبنا قاعد وحده. وسماك الله؟ عمار طويل. عمار طويل. ربي يطول في عمرك ان شاء الله. عمار ان شاء الله بارك الله. واش الامور في جموره؟ والله الامور في جموره واش من ناحية يعني انت تحوس؟ قول برك اي ناحية تشوف فيها مليحة قولها، اللي مش مليحة قولها. يعني كما راك تشوف البلاد في حاله مزرية. حاله مزرية. عمار طويل قال لكم حاله مزرية. حالة مزرية في البلاد في جميع المجالات. شبابك تشوف فيه مهمش، كل في القهاوي قاعد يلعب في الخربقه. في 2016 نلعبوا في الخربقه في جمهورة. في 2016 نلعبوا في الخربقه. لعبه الخربقه راهي لعبه فنية، ماشي لعبه ماشي نستهانوا بها، راهي فيها فكر وفيها فكر. فيها فكر جامد، مش فكر متحرك اخويا لعبه الخربقه. يعطيك الصحة. قال لك فيها فكر جامد مش فكر متحرك. واش الامور دوكا هنا في جمهورك تشوف؟ احنا واش من نغتنموا الفرصة ان السلطة الرابعة التحقت بجمهوره، يعني هذه حاجة مليحة باش تنقل انشغالاتنا ومشاكلنا والسلطات اللي راهي بعض المشاكل والانشغالات. واش هي؟ انشغالات تهميش الشباب، بطاله، ما كانش خدمة، ما كانش مصانع يعني الناس تخدم، ما كانش مرافق عامة وين تروح ولادها، طفل صغير ما عندوش وين يلعب اخويا. سما نتاسفوا هنا. والمشكل هنا مش في المشكل راه في السلطة المحلية اخويا، مش على مستوى الولاية. المحليين والثابتين مش من المتغيرين. المشكل وين راهو؟ قول لهم. اي المشكل راه في السلطة المحلية والسلطة الثابتة مش المتحركة. السلام عليكم. يهضر معاك. واش راك الحاج؟ يعني نسقسي على احوالك برك. راك لاباس؟ راك بخير؟ لاباس لاباس. الحاج هضر. لاباس. الرجال راهي تهدر. لاباس. بيا على الكيف. واش راهي الامور في الجمهورة؟ واش راهي الامور؟ الخير والبركة، خضرة وطرفها نوار. الله. هيه مرجه وفرجه. الله. واش الله الله. بلاد حياة، بلاد رجال، بلاد شهداء، بلاد الشهداء. صح. ضاعوا فيها الشهداء، والله يرحم الشهداء الابرار اللي راهم جابوا لنا الحق وراهم خلوا لنا حرمه وخرجوا علينا الكفر من وطننا. والشباب تاع اليوم الحاج؟ ها لاباس عليه الشباب، راهو ياخذ في المال من عند دولته وعايش ويقرا وتسلك فيه دولته، واش يخصه؟ أو في رحمة ربي. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك دادا؟ أو بخير. راك بخير؟ نحمد ربي. اللهم لك الحمد. واش راهي الامور في جموره؟ لاباس، راها متريضه على الكيف. متريضه، الحاج قال لكم متريضه، واش معناتها متريضه الحاج؟ متريضه، الناس في عوافي على الكيف. واش؟ معافيه يعني. عافية على الكيف. متهنيين كل الشباب. كلش هادية على الكيف. الحمد لله. واش بغيتوا وليداتي؟ لا حابين نحكوا نشوفوا الامور في جموره واش راهي متطورة، تشوفها؟ واش راهي الفلاحة في جموره؟ الفلاحة ما كان فلاحة، الدنيا ما كانش فلاحة، ما كانش ما كانش، ما كان لا فلاحة لا والو. هذه فلاحية، الارض فلاحية ما كان لا فلاحة، الارض ما هي فلاحية وبلادها ما هي معدوله، ما فيهاش الامطار، ما كانش الا الامطار ما كانش، منين بتجي الفلاحة هذه؟ هي الامطار الله غالب حاجة ربي سبحانه. اي خلاص مالا. ولا يعني من واش؟ من ربي، من العباد. يعني العبد ما يخدمش مثلا، من العبد هذا. العبد واش بيخدم؟ يخدم بالمال، ما كانش. الحاج راه قال لكم الماء ما كانش. نعم. الفلاحة راهي عطشانة الارض. عطشانة الارض. الارض عطشانة. نعم ايه. زعما كاين واد منا وواد منا. يابسين عندنا درك عامين وحنا في جفاف. وين ذا المهبط؟ ما هبط والو. واش راهي الامور في جموره؟ جموره ايه لا يشوفك فيها. الحاج قال لك جموره لا يشوفك فيها، علاش؟ والله الفقر ايه الفقر والضيق وقلة المفيد، واش فيها؟ ما فيها والو. الضيق وقلة المفيد. الله لا يعجلك تسكن فيها. ومن واش الحاج علاه؟ ما الفقر الله غالب، الله غالب. وارض فلاحية هذه بلاصة. وارض واش من فلاحة فيها؟ فيها الحرث، فيها بلاستيك، واش فيها؟ ما فيها والو، ما فيها والو. كان يخطيونا البرانيه والله ما ناكلوا بصله، بصله ما لقيناهاش، والله ما لقيناها، والله ما لقيناها البصله، لا لحقنا بها. الحاج راه قال لكم البصله ما لقيناهاش. والله لا لحقنا بها في جموره، ما لحقناش بها. رانا اكبر جموره، اكبر فقر في الولاية. الشباب في l'essence هاو يتلاوح، هاو في l'essence هو يتلاوح. واش الشباب؟ واش عجبك في الشباب؟ الشباب هو يتلاوح، والكبار ما عادوا يقدروا يخدموا. واش بغا يخدموا؟ الكبير اللي عنده شوية نطريط هاو متعشي، واللي ما عندوش كما انا عندي 3 اولاد هاني واحد فيهم، والله غير واحد. ما همش خدامين الحاج. صغار ما همش خدامين. صغار صغار. ايه واش كاين فيه؟ ما مدي زوج نساء ولا 3 الحاج؟ واحدة برك. يا هو الحاج راه هاك شفتوا خلاص قال لكم الحياة راهي المعيشة انا راهي صعيبة. المعيشة في الجمهورية راها هي الاخرة في الولايات، في البلد. وراه الشباب انا اللي يخدموا. واش هو يخدم؟ واش يخدم؟ واش من خدمة عنده؟ كاين مازال لوزينات، كاين oui ياسر شعب ياسر، الشعب ياسر. كبرت جموره. اي كبرت جموره والفائدة ما فيهاش. هم لهم قاعدين يتلاوحوا، اللي عنده انطريت شوية هو عايش هو بولاده، واللي ما عندوش وهو كل عندها انطريطه ما عندهاش. شفت قال لك راه عايش، اللي عنده الانطريط راه عايش واللي ما عندوش. شوف هذه حديث الخاوي اللي ينفع ويداوي. احنا ماذا بينا راهي القعدة تاعكم باسطه والحمد لله. واش راهي الامور الحاج في جموره؟ الحمد لله ورحمة، الحمد لله، الحمد لله والحمد لله. لاباس لاباس لاباس، ربي يهنيك. سلمك الله. عمار يا الحاج عمار راه يقول لكم الامور في جموره لاباس والحمد لله، وصاحبه منا. واش راهي الامور في جموره؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ها الحمد لله لاباس. nice قدمنا. هيا الحاج راه قال لكم الحمد لله ولاباس، ونزيدوا نروحوا نشوفوا طابله ان شاء الله نلقاوه الحمد لله ولاباس ان شاء الله، وديما نلقاوها ان شاء الله. الحاج راك جاي تشرب شاي؟ نعم جاي نشرب شاي. إيه. هيا شوف قبل ما نشربوا شاي ومن بعد نشربوا شاي مع بعضنا نشوفوا الامور واش راهي الاحوال في جموره. والله الحمد لله. إيه. راهي في نعمه ان شاء الله. اللهم لك الحمد، راهي في نعمه. في نعمه. الامور راهي هانيه لاباس. والله رانا في نعمه. هي ما كانش تشوف الشعب هو يدور. الحمد لله. هاي تمشي يدور. القهاوي معمره. والقهاوي معمره، ما كانش خدمة ولا؟ كاينه. اليوم عطله. قعدت اليوم عطله، الشباب هاو قاعد اليوم. الشباب هاو قاعد اليوم في القهاوي وفي الساحة. ايه. هاو الجو اليوم راحة. اليوم الجو مليح. اسبوعية ان شاء الله. يعطيك الصحة، بارك الله فيكم وصحتك.